السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم. دابا نتواجد في السوق الاسبوعي ديال عين بني مطهر اللي اكبر سوق في وجده على مستوى المنطقة الشرقيه. معنا احد الكسابه اللي كيشتكيو من نقص الثمن نظرا للاسواق اللي كانت مرتفعه. دابا تقريبا طاحت 1000 درهم من الراس كما شفتوا معنا الفيديو اللي سابق. ها هو احد الكسابات، هو غادي يحكي لكم المشكل اللي كاين والدعم والمشاكل اللي كان كيعاني منها الكساب. اش تقول السي؟ السلام عليكم. نظرا للسنوات اللي جات متراكمه تاع الجدل، كنا كنتسناو شي دعم كبير من وزارة الفلاحه، وللاسف ما شفنا والو. كاين الدعم ولكن شي دعم قليل ما كافيش، ونطلبوا من وزارة الفلاحة تدخل بحال هذا الدعم اللي كيعطوه التجار اللي كيجيبوا الحولي من اوروبا. هذاك الدعم كان على وزارة الفلاحة تعطيه غير الكساب الصغير هنايا وغادي يوجد لهم منتوج المحلي. هذا الشيء اللي كاين. ولكن بالنسبة للدعم اللي كيعطيوه لكم، وشحال كيشد لكم المدة وشحال؟ خويا، واخا كيعطي ذاك الدعم ما كافيش، الدعم قليل. كاين اللي كيقولوا شي بلايص عطاهم الدعم كافي، صح حنا هاد الجهة هنا خويا الدعم قليل. يعني كتكون هاد الجهة ديال اقليم جراده الدعم قليل ما كافيش. الدعم قليل والله ما كافيش. وشحال المدة اللي كيعطيكم هذا الدعم؟ شحال كيجلس من نهار؟ شحال من يوم؟ تقريبا كل شهر، كل شهر كيعطيه على حساب رؤوس المواشي، شحال ما عندك. كيشد لكم الدعم واش 10 ايام، 15 يوم، 20 يوم؟ كيشد لك 15 يوم، 15 يوم كتعلق انت. 15 يوم كتسرحوا الغنم. جفاف، ما عندهاش فين كتصرف. ونتمنى هذه المناسبة كان المسؤولين يعاونوا الكساب باش يبقى توفير المنتوج المحلي. وراه الكساب زعما صراحة الاسواق اللي فات كانت مرتفعه، دابا حاليا تقريبا طاحت 1000 درهم في الراس. حنا نقولوا حتى الدرويش حتى هو يتنفع، حتى هو كنقولوا حتى هو مزيانه الدرويش. مزيانه الدرويش كما قال لها. ونتمناو تزيد عاد، حنا عاد بغينا تزيد طيح، يعاونوكم وتزيد طيح. ان شاء الله. صراحة. باش ما كان الدعم كتبقى تهود عاود. ايوا هادشي اللي كاين. كما شفتوا معنا ها هما تقريبا ما كانش تجارة. زعما صراحة الحوايج كما نقولوا راه ناقصه بزاف. وتحياتي لكم جميعا، هادشي اللي غادي نقول لكم. السلام عليكم.